معالي الوزير هيكتور حجار وزير الشؤون الاجتماعية بلبنان. معالي الوزير، تعرضت لبنان لأزمات عديدة، آخرها كانت الحرب التي شنتها إسرائيل على لبنان، وقبل الحرب كانت الأعباء على الحماية الاجتماعية في تزايد بسبب تزايد الفقر، وجاءت الحرب لتزيد من الأعباء. كيف استجابت الوزارة إلى المواضيع الإنسانية والاحتياجات الإنسانية للشعب اللبناني خلال تلك الفترة، فترة الحرب؟ لبنان من 2019 اليوم عم تتوالى المشاكل. نحن بنعرف كوفيد 19 انفجار بيروت، بنفس الوقت عنا الوضع الاقتصادي، انهيار العملة، و اجا بالاخر العدوان اللي صار على لبنان. بالطبع كل هودي الامور اكتسبنا خبرة المواجهة التحديات، ومع بداية وزارتي كانت في وضع من التحديات الكبيرة مع الثورة. اللي قدرنا نعمله تعلمنا شيء جديد، كيفية مواجهة أوضاع متغيرة على مستوى كل لبنان في لحظات بدون موازنات. وقدرنا في تكاتف ما بين المجتمع الدولي والمجتمع المحلي وأهالي لبنان من كل المناطق مع الوزارة وبإدارة هيئة الكوارث أن يعني نقدر نعطي نموذج في الاستجابة. فكان فعلا في الساعات الأولى 1,200,000 شخص تم إيواءهم من الأرملة في عكار إلى أي ضيعة في لبنان استقبلت. وأكيد نحن وضعنا المدارس في الخدمة، ومع المجتمع الدولي والمجتمع المحلي أمننا المأكل والمشرب والدفء. وكان كتير صعب علينا أنه نقوم بهذا العمل، ولكن استطعنا. وكانت الوزارة هي اللي بتنسق هذا العمل اللي كان بيشمل جميع الأطراف المختلفة. بهيدي الغرفة كانت غرفة العمليات اللي اشتغلنا فيها 66 يوم ليلا نهارا. المفارقة كنا نعمل والفريق هو اللي تهجر والبيوت تدمرت، وعندنا كان 1/3، كل 3 أشخاص واحد منهم فائد بيته أو تارك بيته. فالتعاضد والتضامن طبعاً، والتواصل الإيجابي والعزم بأنه نحن بدنا يعني نكمل المسيرة كانت فعلا عطت الأثر الإيجابي طبعا. وفي كل يوم كنا نتفاجأ بالمبادرات. معالي الوزير، من المتوقع أن يكون هناك عدد كبير مما حصلوا على المساعدات الإنسانية يستمروا في الحصول على مساعدات اجتماعية وبرامج الحماية الاجتماعية. كيف سوف تستجيب الوزارة إلى هذا العدد الزائد في ظل شح الموارد؟ أول شيء لا شك نحن نظمنا الدعم المادي في لبنان. نحن دمجنا المشاريع قبل ما يصير العدوان، واليوم نحن نسقنا مع المجتمع الدولي ومع كل المؤسسات الدولية ليكون في مركزية بموضوع الدعم النقدي. وبالمقابل استفدنا من الخبرات الماضية. كنا وضعنا في موازنة الدولة اللبنانية وموازنة وزارة الشؤون الدعم، ونحن اليوم نكمل الدعم لكل ذوي الحاجات الخاصة في لبنان، لكل الشرائح. كان في دعم للمجتمع الدولي لفئة عمرية، أما اليوم أصبح الدعم الشامل لكل من يحمل البطاقة. طلبت بال2025 أن يكون في فقرات داعمة للناس، والتفاوض قائم مع البنك الدولي والتفاوض قائم مع المؤسسات الدولية لتأمين توسيع. وبالأمس يعني كان عندنا اجتماع حتى على هذه الطاولة لتأمين توسيع المساعدات النقدية والمساعدات الطارئة، وعندنا المساعدات اللي بدها تدخل في الدعم الاقتصادي الاجتماعي لذوي الدخل المحدود. وزادت نسب الإعاقة بشكل كبير بسبب الحرب. هل سوف تستطيع الوزارة أن تعمل مع من دخلوا جديدا في هذه المرحلة؟ السؤال اجى بلحظة وأنا عم بمضي هلأ قرار بيقول إنه بلبنان بعد سنة 2000 مراكز حقوق المعوقين اللي بيصير فيها تصنيف للإعاقة عندنا 8 مراكز.
رح يكون عندنا 16 مركز ومنتشرة في كل لبنان تخفف الأعباء. نحن بعد العدوان السيبراني عندنا عدد من إعاقات كبير جدا، غير الحرب بحدود 800 إعاقة بين النظر وإعاقات أخرى، وبسبب الحرب عدد كبير من الأطفال طبعاً. تعرضوا بتر إجرين وغيرها. في هذه العملية اللي عم نقولها توزيع هذه المراكز لحقوق المعوقين من أجل تأمين البطاقة بأسرع وقت. نحن حطينا 30 عامل لتأوين البطاقات، ونحن صرنا هلأ ب70% من التأوين، أي صاروا كلهم محدثين. ونعمل لهذه المراكز لتأمين خدمات من خلالها، وأصبح الدعم النقدي ابتداء من عام 25 شامل ما بين مساهمة من الدولة اللبنانية ومساهمة من المجتمع الدولي. وأما بالنسبة للمعينات نعمل مع المؤسسات الدولية وبالموازنة لتأمين معينات لهالأشخاص اللي تنخفف عنهم أعباء الإعاقة. معالي الوزير، أطلقت لبنان في فبراير 24 الاستراتيجية للحماية الاجتماعية. هل في نية لإعادة النظر في الاستراتيجية لتأخذ بعين الاعتبار الأزمات؟ ايه ولا ايه، والله لا يجيب أزمات. ايه بس نحن من رحم الأزمات عملنا الاستراتيجية الوطنية ل 24 من رحم الأزمات. نحن علينا انه نعمل على تطبيقها، ونحن عم نمشي بالتطبيق علينا ان نعدل، ولكن ما لازم تكون جامدة، وما لازم نلتهي بتعديلها قبل التطبيق خوفا من انه نفقد التطبيق. يكون في مرونة. دخلنا ببعض البرامج التطبيقية، بلشنا نروح، يعني نحن مثلا دعم النقدي بلبنان أصبح في عنا تقريبا 163 ألف عائلة. خلال الحرب دخل فوق 60 ألف عائلة هودي جدد. بموضوع الإعاقة تخطينا 60 ألف عائلة، 60 ألف شخص. لكن نحن دخلنا ببعض، تعاوننا مع وزارة الصحة من أجل الطبابة الشاملة للأشخاص المستفيدين من برنامج الفقر. أكيد كل هالقضايا هيدي بدها تتعدل مع التطبيق، وعلينا أنه نكون مرنين في سياسات الاستراتيجية الاجتماعية الحماية الاجتماعية إن شاء الله. نشكر معالي الوزير هيكتور حجار وزير الشؤون الاجتماعية بلبنان، ونتمنى للبنان كل السلام والخير إن شاء الله. نتمنى الشكر لكم أول شيء، يعني نحن بنشكركم لكل المواكبة. نشكر الإسكوا لمواكبتها بالقضايا الحساسة، بالقضايا الاجتماعية الحساسة، كبار سن، إعاقة وغيره بموضوع المساواة. ونتمنى أنه بهيدي المرحلة ما تتركونا أكيد، لأنه لبنان فقد الكثير. لا يزال عنا نازحين بقلب قراهم، لا يزال نازحين برات قراهم. عنا 120 ألف منزل مدمر، ولبنان يخرج من حالة الموت إلى حالة النهوض والسلام، ولكن لا سلام إلا بوقوفكم ودعمكم معنا.